جا دابا وقت الراحة من بعد ما سالينا الاولمبياد. صباح الخير من باري وعلى فطور مغربي، تقول راه حنا ماشي في فرنسا. فطرت مزيان حيت اليوم خاصني énergie كبيرة. شدينا الطريق نيشان انا وصاحبي لهاد ال complexe aquatique. بديت ب une séance d'aérobic مع هاد ال groupe الرائع. درت 20 minutes ديال ال musculation اللي حاولت نقيس فيها شوية من كل muscle، شوية ديال ال sac وشوية ديال la corde. ودابا غندوزو لمرحلة اخرى، دويشه ضروري منها قبل ما نبداو نعومو. بديت بهاد الجاكوزي العادي، oh là là هذاك الجاكوزي الاخر ما ديالو بارد ما عجبنيش بزاف، اما هذا سخون. تبلونجيت شوية، درت des va-et-des-viens وترينيت حتى في البيكالا ديال الماء، شوية ديال l'ombre soleil باش نتبرونزاو مزيان. جربت حتى les toboggans اللي كانوا كيخربقوني في الهبطه. ارتاحيت شوية وعاودت ترينيت بهاد البيكالا مع هاد البنيته اللي دارتنا واحد الحصة زوينة. ختمتها في الاخر ب 15 دقيقة في الصونا، ومن بعد دخلت لواحد الحمام سخون. هذا الصهد ديال ديك الحمام، كبيت عليا الماء بارد باش نتوقد ونوقف مزيان. ومن بعد غادي نجي لواحد ال restaurant مغربية اللي ناخذ فيها ال soupe وطاجين ديال اللحم بالبرقوق. صحابي فضلوا.